السلام عليكم. انا محمد فسيخ. دول قاطعين 470 بس حاجه ما شاء الله. اللي انت عايزه يا عسل. هات يا محمد علبه بلاستيك. بص بقى، الصلاه على النبي، الصلاه على النبي. ومش اي حد يخلي الفسيخ على فكره، تمام؟ مش اي حد يخلي الفسيخ، ده صنعته برضو. بص يا باشا، بص يا باشا، مش خبط وخلاص. ده مش خبط عشان ايه؟ اللي مش كاره يا ناره. كل بتاع فسيخ بقى فسخندي. تمام. الصلاة على النبي. احلى فسيخ يا باشا. ودي بقى بص، دي الناس بتحب تمصمصها كده، دي اطعم حاجه في الفسيخ. دي اطعم حاجه. شويه زيت حار تمام مع شويه زيت عادي. بص يا باشا، الصلاه على النبي. دي مربى والله العظيم ما فسيخ. اعلى جوده اعلى جوده اعلى جوده، اللي يصلي على النبي. تمام. في ناس بقى بتحب ايه؟ سن الطحينه عليه، على حسب كل واحد واختياره. ونحط نص ليمونه. واهم حاجه بقى ده، والف انا شايف. يعني احنا قلنا الاتنين دول عاملين 470 جنيه، تمام؟ ما شاء الله دول يوكلوا 6، الحته توكل 3، الله اكبر يعني.